السلام عليكم. هذه الطريق الوطنية رقم 9 الرابطة ما بين مراكش وورزازات. حنا دابا في النواحي ديال مدينة ايتورير، تقريبا 30 حتى 40 كيلومتر على مدينة ايتورير. كيف ما كتشوفوا الواد دا كلشي، حتى الطريق حتى هي. الخسائر المادية كثيرة بزاف، والحمد لله ما كاينش خسائر في الارواح حتى لدابا. اللي بغيت نشير ليه هو السيولة في هاد الواد ما عمرها وصلت لهاد الحد هذا منذ سنة 1986. هادشي هذا حسب الشهادة ديال الناس المنطقة والسلطة المحلية. جوج قنطرات طاحوا بزاف تشقوا. نطلبوا السلامة من عند ربي والحمد لله على كل حال. وبغيت نقول واحد الحاجة أخيرة، الله يجيب الشتاء على قد النفع.